ارخص حلوة تقدروا توجدوها. هاد الحلوة ما تبقاش تخطاكم، ديما ديروها وديروا منها كل مرة شكل، تبقى هكا وليداتكم يديوها المدرسة، هكا جاو الضياف على غفلة. فعلا زوينة وكتنفع واقتصادية فوق من القياس، وكتوجد دغيا ربع ساعة نصف ساعة هانتي وجدتيها صافي ساهله. فواحد القصريه غنديروا جوج بيضات، قبيصه مزيانه ديال الملح، sachet ديال ال vanille، كاس ديال السنيده، كاس ديال الزيت، النكهة ديال الحامض اولا قشور الحامض اللي عندكم، يا اما النكهة ديروها عندكم القشور ديروه. غنخلط كلشي مزيان غير بالطراب اليدوي. غندوز باش ندير ال force، غندير في الاول 3 الكيسان ديال ال force، العبار بكاس العنبه دفعه واحدة، 3 الكيسان مع 2 خمارات. غنعجن، غادي نزيد كاس رابع ومن بعد غنزيد نصف كاس. في المجموع هزت ليا 4 الكيسان ديال ال force ونص. جات العجينة ما كتلصقش في الايدين ورطبه، يعني رطبه غادي تجينا هشيشه، تخافوش منها راها كتجي هشيشه ورطبه بزاف. من بعد البنات قسموها على 2 اولا على 3، اللي بغيتو الشكل اللي بغيتو ديروه. تقدروا ديروها غير دايرة هكا عادية وتدوزوها في السنيده مع شوية الكوك وتدخلوها للفران. تقدروا ديروا كما درت انا دايرة وخديت غلاقه ولا اي حاجة دايرة وديروا هكا خطوط. بالنسبة للشكل الثاني فانا درته في واحد الطابع فيه 2 وجوه، كديري زعما دائرة من العجينة كتحطيها في هذاك الطابع وكتوركي عليها، كتخرج لك الرشمه اللي كاينه في الطابع. حتى هو كيجي ساهل بزاف دغيا كيتخدم. المهم بالنسبة للزواق كيبقى ليكم والاشكال كيبقاو ليكم، اي شكل بغيتو ديروه ديروه، اي طابع بغيتو ديروه ديروه، غير ردوا معاها البال. ديروا حبه بعيدة على حبه حيت في الفران كيتضاعف الحجم ديالها، وديروا الحبات صغار. الفران يكون سخون من قبل، دخلوها الفران ونقصوا شوية البوطه وردوا معاها البال، راها دغيا كطيب وكتحمر. غير تبان لينا تحمرات صافي نخرجوها، ما نعطيوهاش طياب بزاف. مني تخرج الزواق كيبقى اختياري. انا دوك الدائرات درتهم في الشوكولاط ابيض ودردرت عليهم الكوك. الشكل الثاني فانا اكتفيت بالشوكولاط ابيض هكا من الوسط، ودرت في الشكل الاخر شوكولاط ودرت عليه اللوز effilé، ودرت خطوط ديال الشوكولا سوداء من الفوق. احتفظوا بها في شي soupière وبالصحه والراحة.